كان سيف مبرونشي مع ال PC تاعو، كانت 12 تاع الليل، نعست انا جيت راح نرقد، قال لي ما ترقديش، خزرت فيه هو وطلعت حاجبي، علاه ما نرقدش ثانية؟ قال لي بلعي فمك، ما نبلعش. كان قدامه كابل تاع chargeur، رفدو وجا جاي ليا، ناض جاي من جهتي direct، قال لي يا ايه واش معناها انتيا تحوسي على المخبط ياك؟ سكت انا كلمة ما زدتهاش. قال لي وين لسانك؟ وقلا راح. ايه عاودي عاودي واش قلتي يا قبيلة؟ ما تسانيش انا مقبله واش قلت؟ باش يقرب التوصيل الخط الاحمر. بقيت ساكته، خفت يضربني به، بقيت نخمم انيا نسي نخدم مخي الحمار اللي لحقني لهنا. كيفاش دوك نسلك روحي ونهرب؟ ما نقدرش، ما كاينش وين اصلا نهرب. بقى يدور هكا قدامي، قال لي راني نحكي معاك على واش راكي تحوسي؟ قلت له والو. والو ياك هكذا. رفدو وراح يضربني، غطيت روحي يعني تحت ال couette باش ما نتوجعش بزاف، غطيت من ساسي لراسي نستنى في الضربة هذيك توصل، بصح ما وصلتش. ايه واش بيه هذا حبس هكا؟ طليت شوية لقيته يضحك ميت بالضحك عليا، وضحكته شحال شابه تذوب، ما تخليش فيا. بقى يضحك هكذاك. déjà واش نقول، هذا وين كنت ناخذ في الزهيط من عنده يحيي عليا، قلت ما نزيدش نحكي معاه. رجعت نضحك معاه، عاودت غطيت روحي يعني نحى ال couette عليا، قلت له ما تضربنيش ما راحش نضربك، شاطر انتي يا ربي يا ابلاني بيك، كنتي بعقلك دوكا وقيلا العقله وطاره تعيي، ما تحكيش معايا نتايا ضربتني شح فيك تستاهلي، ما تحكيش معايا وما تزيدش تحكي معايا، معليش ما راحش نحكي معاك نولي ننفذ انايا. شفتو تكسل قدامي، قلت له نوض ما ترقدش معايا يا عيوش راني ساعة فيك، ريحي روحك وريحيني من العقلية هذه. قلت له ما نريحش. ايه يا لالا معليش يا عيوش على واش راكي تحوسي؟ ما نحوش، بعدني برك، جبدني من يدي جابني قدامه ودار عليا، وليت انايا هكا قدامه. قلت لك بعد عليا انت ما تفهمش. لا ما نفهمش، قرصني من جنبي يعني حتى عيط، شت ما تعيطيش، بعدني الصامت ما تفهمش. قال لي عندك الزهر راني في غوستويا sinon قتلتك، بعدني صح من الصباح تضرب فيا، الصباح تعيط على السبتة ومن بعد ضربتني، من بعد خرجت للبالكو زدت ضربتني، حط راسه في صدري هكا ويهدر ما تزيديش تخرجي. علاه؟ parce que الرجال مقابلينك يشوفوك. لا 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 من نيتك والله غير تزيدي تخرجي غير تاخذي المخبط اللي عمرك لديتيه، تكرهي حياتك نتاع الصح. وحنا هكذاك نهضروا حتى نقرصني واحد القرصة، اضطرت ونزلت وبقيت نضرب فيه كذا ونبعد فيه، ما داهاش فيا خلاص بقى هكذاك. المهم صرا لي صرا وهكا وهكا، مع الاخر قلت له حقار متوحش يخي انت ما تسواش. قال لي ما شتي والو à part 1%، وكان نستعمل 10% تشوفي الوحشية تاعي والشر تاعي ولا غير قاتلك وربي كبير. ياه واش درت فيا من ضرب، شوف déjà خدوديها منفوخين، شوف هذا كله وما درت والو. قال لي ما درت والو، ايه كون حكمتك بالخيط تاع ال chargeur تشوفي الضرب كيفاش داير، اصلا انتيا sensible بزاف، انا واش ندير لك؟ كف زوج وجهك يتنفخ، واش ندير لك انا؟ قلت له puisque حقار. ايا درنا فيها دوش هكذا ورقدنا. الصباح لقيت روحي عنده، بعتو عليا ما خلانيش، قلت له ما تزيدش خلاص تقدم ليا فاهم انت حقار. قال لي مازالك. المهم بقى هكذاك مزير وانا نزغد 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 نزغد، حل عينيها مشنف ومكشر. قال لي واش بيجدك دوك انتيا مع صباح ربي؟ قلت له بعد خليني نوض. راح في التليفون شاف الساعة قال لي يا ربي راها 6، جاية تنوضي في جدية، ها طيري عليا يلا. بعدت عليه ضاقت لي من هذا ال geste، بصح انا قلت له هكذا يحيي عليا انا هبلت وخلاص. بقيت نخمم في الفراغ، درت هكذا خزرت فيه، فتح عينيه ودار لي براسو وشنو؟ قلت له والو. تكسل وناض، صونا تليفونه، خزرت انايا لقيت مكتوب زينو، هذا يظل يعيط له ولا كيفاه؟ رفدت قالو واش مع صباح ربي لاه تعيط لجدي؟ من بعد قال اصبر اصبر بين ما نجي للدار انا ما راحش تهرب، روحي روح اخطيني روح، ايا تشوف دوكا نجي يا ربي ما تفهمش انتيا. ايه وكوبا. خزرت انايا فيه قال لي تقعدي هنا ما توليش لدارنا. علاه؟ ما كانش علاه، نفحت لي انايا تساليني، بصح في داركم خير، هنا نبقى وحدي انا واش دخلني، نبقاو هنا دارنا كي تروحي ضيفها برك. خزرت فيه بصح انا ماشي حابه، ماشي obligé تحبي، انا حبيت وخلاص. نقعد وحدي كيفاه؟ شكون قالك تقعدي وحدك؟ ياك انا راني هنا، انت تخدم قليل وين تجي. ما ردليش وناض خرج. ايه انا ماشي حابه نقعد هنايا وحدي، حابه نروح لدارهم خير، كي نكره نهبط عند يماه. شفت شويه عاود دخل direct تفتح الخزانه، جبد قشو وعاود خرج. زاد شويه دخل في التليفون تاعو وخرج، قال لي كاش ما تستحقي عيطي ليا. درت له براسي ايه. رحت مورا حتى للباب، لبس صباطو هكا وخزر فيا، بقى يخزر قال لي ارواحي ارواحي. ناض وفتح لي يديه. رحت بلاد خمام عنقتو، ما على باليش علاه درت هكذا، انا ما نحملوش ولا نحملو ما عرف، كل خطره كيفاش. بعت عليه باسني على خديا وراسي، قال لي العشيه. درت له براسي ايه. قال لي ما تفتحي الباب لحتى واحد، ممنوع بلاكيه، مهما يصرى ما تفتحيش، يطبطبوا يطبطبوا يكسروا الباب ما تفتحيش، ياكش ما سحقيتي عيطي لي. قلت له ايه. زاد باسني على راسي وقال لي صحة. خرج غلقت الباب انايا بالمفتاح تاع برا وهو غلقها، كاين زوج، واحدة تاع اللوح وبعدها تاع الحديد على برا، هو غلقها بالمفتاح وقال لي تلقاي معلقة مورا الباب يعني المفتاح، ودالي هذاك. بقيت انايا غير نشوف كاش واحد وهكذا، دخلت وغلقتها، خزرت في الدار ما فهمتوش علاه جابني لهنا، من غير دارهم خير، هنا نتوحد normal. بالك كاين بنات يقولوا لي دارك وحدك وزيدي تشرطي، نقول لكم داري وحدي كي نعود مع راجلي خراجه ناس يجوني نروح، بصح هذا راح نقعد وحدي وراجلي مكشر ما يحب حتى واحد يجيه. ولا هنا رجعت رحت كملت رقادي، ما كاش واش ندير. جاز نهار دخلت في page تاع النساء هكذا، شفت منشور سقسيتهم اسرار المتزوجات، وبديت نقرا انايا. وحده قالت كي يجي مقلق نعنقو يتكالما وحده، ووحده ثانيه قالت كي يجي يعيط ولا ما نردلوش نخليه يتكالما بعدها نهدر واش حبيت انايا. ووحده قالت كي نحب كاش حاجه يديرها لي وما يحبش ونجيبها له بلا ملاحه، نلبس له مليح ونستكي روحي ومن بعد نجبد له عليها. كل مرة كيفاش تبلعت راجلها حتى يقبل. نقرا انايا ونشوف، حاسه روحي عايشه في عالم موازي، تقول ما متزوجه ما والو، كاين صوالح والله ما نعرفهم الله غالب. من قبل مالفين يخرجوا لي mais ما نحوش نفهم، نفوت direct. قريت حتى كرهت. في الليل جويه 10 هكذاك باش جا، قلت لازم نبلعطو باش نولو مليح، السماطة ماشي مليحة، ما كنتش مرتاحة الله غالب، شعوري كان في محله. كي جا زعما رحت عنقته هكذا زعما نبلعط فيه شوية، تخلع فيا. قال لي واش بك طفلة؟ قلت له والو. قال لي خلعتيني، حسبت لي كش ما بيك. بديت نضحك. دخل قال لي طيبتي العشاء؟ قلت له ايه. قال لي حطي لي حطي لي. قلت له صحة. رحت حطيت له وعيطت له، جا قعد هكذا وبقى ياكل. même انايا قلت له سيف، خزر فيا، بديت نذبل في عينيا. قلت له على بالك يا رحت وخليتني وحدي، خفت زعما نبلعط فيه، اما في الحقيقه انا يخافوا مني ماشي نخاف. قلت له والله غير خفت. وقال لي وعلاش؟ قلت له parce que خليتني وحدي في داركم، عليها وليت نهبط عند يماك هكذاك نتونس بيها، نقعد معاها ما نخافش. ودوكا واش ندير؟ هاني قاعده وحدي هنايا. قال لي واش تخافي الدار مغلوقه؟ لا بصح بقيت وحدي، خفت كش ما واحد يدنا عندي ولا كش سراق ولا. كنت نهضر وندير في ال position هكا تاع الدراري الصغار بالعاني. قال لي ما كانش اللي يدخل، ولتحت كاين عساس ما تخافيش. ايه تخليني وحدي وتقول لي ما تخافيش. اسكت بقى ياكل هكا حتى انا حسيته هو فاق لي وين حابة نوصل. كملنا راح للبيت هكذا، وانايا رحت لميت الطابله ورغونت الماعين ورجعت توضيت وصليت في الصالو. خرجت رحت لل chambre ما كانش وينو هذا. رحت لل chambre الاخرى فيها bureau وبنك، دخلت لقيته تما مع ال PC تاعو ويهدر في التليفون وقيلا بلا كاما. غير دخلت سمعت قالو ياو شوف ما تفهمش نتايا، ياو هو قالو شوف ما تقلقنيش، انا نقول لك هكا وانت تقول لي هكا. سمعت صوت يهدر معاه، خزرت انايا كان branché معاه ويحكي. وليت خرجت ورحت لل chambre، حوست كاش ما نلبس هكذا ما لقيتش، حوايجي ما كانش هنايا. درت وليت عنده لقيته coupé، خزرت فيه ودخلت. هبط عيني هو مع ال PC تاعو، قعدت انايا على شط البيرو ومقابلاته. خزر فيا قلت له سيف، قال لي oui. انا واش نلبس دوكا؟ وكان رانا في الدار الاخرى وكان لقيت دوكا واش نلبس، ما كاش واش نلبس. قال لي هيه دوكا نكمل نروح نجيب لك. علاش ما نولوش ولا غير عجبتني ما عجبتني هنايا. هيا سيف ربي يعيشك، لا ما تهبلينيش، يكفيني بابا زدتيني نتيا. ها شفت حتى بابك ما حبش، ربي يعيشك خلينا نوليو. ما ردليش سيف، هيا رماني في الثقيل خليني نحكي يا وحدي. قال لي على بالك شحال عيان وزيدي انتي تكملي عليا، اسكتي ربي يعيشك. خزرت فيه بصح هيا نوليو. عيوش اسكتي يا الواحد راسو راه يوجع فيه، تكملي انتي عليه. اسكت. ناض قال لي رايح نجيب لك حوايجك، اديني معاك، البسي وجري يلا. ايه صحة نكذب عليك، اجري يلا. رحت بالخف لبست جلبابي وجيت نجري وخرجت. رمى الفيستا فوقو وخرج. قال لي هيا. خرجت موراه، حبس اغلق مليح البيبان وقال لي اسبقيني راني موراك. مشيت وهو مورايا سوا سوا، ما يمشيش معايا وماشي قبلي، ورايا دايما. شفت الباب تفتح، خزرت لقيت واحد يكون قد سيف هكذاك خرج من الباب اللي قدامنا، خزر فيا direct même انا طاحت عيني في عينه. شفت في سيف direct حكمني بقرصة من جنبي حتى قفزت هكذا. قال لي يا اهبطي تشوفي تخزري فيها. ما خزرتش، امشي امشي. هو عيني ما نحاهمش حتى شفت سيف كيفاه كشر فيه، ثم هبط عينيه. طلعنا في l'ascenseur، même هو رماني اللور وهو قبلي مغطيني كاع حتى هو اهبط. وهنا كنا حنايا مورا. وصلنا للطوموبيل، طلعت حتى سيف خزر فيا ويعطيني واحد القرصه واحدة اخرى من عيطت عيطه واحدة، حكمني مليح. وليت نقول له وطلقني، قال لي تخزري فيه وانا يا معاك ياك، ويزيد يزير. وليت نبكي وقيلا حاسبتني ديوثه، علاه خزرتي فيه؟ ما خزرتش، خزرت برك هكذاك لا ارادي. كي تفتح الباب هذا ما كان زاد لي قرصة واحدة اخرى، وليت نصوتي يا ربي وعلى راك ديري هكا. قال لي اسمعي والله نزيد نلمحك خزرتي في كاش واحد نقتلك، لا بغا ماشي بالعاني. ايه خلاص طلقني برك، طلقني وقلع. يخ رجعني زرقة الكلب، طار في الطريق دقيقة راح نتقلبو حنايا. ويش بيه هذا وش صرالو؟ وصلنا لدارهم، هبط هو وحتى انا كان قالب وجهه باين مازال مقلق. مشيت وراه فتحت الباب انايا ودخل هو، كانت 11. اطلع direct للدار وانا يا موراه. جبت حوايجي خليت شوية، قال لي بصوت عالي جيبيهم كاع. سكت انايا ما حبيتش نعاندو parce que على بالي يضربني. هذا هو اللي راهو داير هكذا غير ينسف، ما عندي ما ندير. درت واش قال لي، قلت له بصح سيف حابة نبقاو هنا، تعنكر هكا فيا ما تعاوديش، يلا لميهم. لميتهم ورفدهم هو وهبطهم، ديت كلشي قشي كامل ديتو، خليت شوية وحتى هو دا قشو حوايجو، يعني هزينا كلش. ومازالو مقلق باين كشما بيه. طلعنا direct للدار، بصح زدنا تلاقينا به، سمعت سيف يستغفر، دزني للدار direct. يا يما على هذا الغول. دخلت سمعت خبطة هكا، ما حبيتش ندور ولا نهدر اي كلمة، درت روحي ما سمعتش، خفتو parce que تقلب وتقلبوا حوالو. رحت قباله للبيت، نحيت الجلباب ورفدت غوب هكا جاية مع la taille تاعي مفتوحة بزاف في الصدر وقصيره للنص ومشلوقه هكا noir بالعانيه لبستها parce que يزيد دقيقة يضربني على بالي. دوكا يبدا يشارجيلي يضربني باش يريح. لميت شعري الفوقه وهبطت زوج شعرات على وجهي، يعني سلبات منا ومنا، درت غسيل وايلاينر ودرت حوايج هكذا يعني gloss وكذا والاحمر في الخدود. هذا ما كان، وليت شابه بزاف. كان البرد، لبست ال peignoir طويل تاع الشتا، ما حبيتش نبين واش لابسه. بعدها ما جاش، تراجعت انا، قلت اني هبلت الصح، هو يضرب فيا واني نلبس له يروح يزمر. مع نحيت ال peignoir باش نحي هكذاك ذاك الحوايج ونبدل، تفتح الباب. ولهنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime و les commentaires تاعكم الشابين، واكيد ال partage والاشتراك في القناة. نحبكم بزاف ونموت عليكم. bye bye.